مشاهدي الأفاضل، طيب الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم وأقدم لحضراتكم نشرة أخبار المساء من الفضائية الإريترية، استهلها بالعناوين. شفاء 5 مواطنين من مرض كورونا اليوم. إحياء يومي الغذاء ومكافحة الفقر. عقد سمينار في ساوة لحماية التراث والهوية. أحد عشر قتيلا على الأقل، بينهم جنود بهجوم مسلح في بوركينا فاسو. عملية روسية سورية في درعا ومقتل 20 مقاتلا من داعش. آلاف الأشخاص يتظاهرون في باريس احتجاجا على ارتفاع تكاليف المعيشة. السلام عليكم ورحمة الله. أعلنت وزارة الصحة بأن الفحوصات المخبرية التي أجريت اليوم في الإقليم الأوسط أظهرت شفاء 5 مواطنين من مرض كورونا. بهذا بلغ عدد المصابين بفيروس كورونا في البلاد حتى الآن 10,182، شفي منهم 10,077 وتوفي 103، فيما يتلقى مريضان الرعاية في المستشفيات. وزارة الصحة 17 من أكتوبر 2022. جرى في مبادره في 17 من أكتوبر إحياء اليوم العالمي للغذاء تحت شعار دعوة لعدم ترك أحد خلف الركب، واليوم العالمي للقضاء على الفقر تحت شعار الكرامة للجميع. وأوضح وزير الزراعة السيد رفاعي نبره في المناسبة التي حضرها الوزراء وكبار المسؤولين في الحكومة والجبهة وممثلي المنظمات الدولية والسفراء، أوضح أن الحكومة الإريترية ومنذ غداة الاستقلال تقوم ببرامج واسعة لحماية التربة وحفظ المياه وتطوير قطاع الزراعة، وتنظيم دورات تطبيقية لرفع الإنتاج والإنتاجية وتحسين معيشة المزارعين، وتوزيع البذور المحسنة بهدف تحقيق حياة جيدة للمواطنين بالإنتاج الجيد والغذاء المتكامل والبيئة الجيدة. وذكرت مندوبة منظمة الأغذية والزراعة العالمية الآنسة أستير لوسيباني ومندوب برنامج التنمية التابع للأمم المتحدة السيد جيمس واكياغا على العمل الجماعي للحفاظ على الموارد البيئية الطبيعية، وضعا بالاعتبار الخطط الموضوعة لبرامج التنمية. وقال مستشار وزير الزراعة السيد أمانييل نغاسي لوكالة الأنباء الإريترية تنفيذ أعمال قوية في سنوات الاستقلال لتطوير قطاع الزراعة ورفع إنتاجيته، ويجري العمل الجاد بالتعاون مع جميع الشركاء لرفع قدرات المزارعين. وقدمت في المناسبة شهادات التقديرية على المزارعين النموذجيين. عقدت مفوضية الثقافة والرياضة سمينارا لطلاب ومدرسي مدرسة وارسايكالو وأعضاء مركز تدريب الخدمة الوطنية حول حماية التراث والهوية. وأوضح مسؤول البحوث والآثار في المفوضية الدكتور زكاي مدين في السمينار الذي عقد يومي 15 و16 من أكتوبر الجاري إن تراث وتاريخ إريتريا يضم دائرة طويلة من العصور المتداخلة، ويحوي الموقع الجيوستراتيجي ووحدة التراب والتضاريس والمجتمع وغيره. وقال إن القيم والآثار والأقوال والأفكار والمعتقدات والتقاليد والأعراف والأعياد والقوانين والحكاوى والتاريخ والفنون تعبير وتعريف بالموروث الثقافي والهوية لمجتمع ما. وأوضح العثور على شاطئ البحر الأحمر الإريتري على أثر الإنسان يعود ل125 ألف سنة، والعثور على أحجار ورسومات ونقوش في مناطق عد قيح وصوران وميعيني وقال نفحي ونقفة وقرورة وأسماط ومعبله وغيرها من المناطق تعود ل5000 إلى 2000 سنة قبل الميلاد. وذكر بأن التصدي ضد الغزوات والاضطهاد من سمة الشعب الإريتري المتوارثة عبر الأجيال، وإن المحاربين الذين كان لهم دور طليعي في تاريخ التصدي المجيد هم مرجع بطولات الشعب الإريتري، مشيرا إلى ترسيخ قيم الوحدة والتصدي والتضحية والاعتماد على الذات التي ولدها النضال الطويل. وأوضح وجود موروثات ثقافية انتقلت إلى مختلف الدول ويتطلب إعادتها الجهد، وقال إن الأجيال لديها المسؤولية الوطنية للتعرف جيدا على ثقافتها وهويتها والعمل لحمايته وتوثيقه، داعيا للتصدي بوعي كبير لمحاولات تشويه هويتنا وثقافتنا وتاريخنا.
دعا مكتب الزراعة في الإقليم الجنوبي للدفع بأنشطة حماية التربة وحفظ المياه لتخصيب التربة وتنمية المياه بمشاركة قطاعات المجتمع عامة. وأوضح مسؤول حماية التربة والمياه والتنمية المروية السيد تخلا هيمانوت زرآي لوكالة الأنباء الإريترية تنفيذ أعمال جيدة لحماية التربة وحفظ المياه بمشاركة وتنسيق المؤسسات الحكومية والشعب. وقال إن عدم حماية الغطاء النباتي يؤدي إلى انخفاض الإنتاج الزراعي وجذب التربة والتعرض للفقر. وأفاد بأن غزارة الأمطار هذه السنة خاصة في شهري يوليو وأغسطس مكن من امتلاء 90% من السدود والحفائر في الإقليم الجنوبي. أفاد مكتب التعليم في مديرية نقفة في التقييم الذي أجراه تحقيق نتائج مرضية من برنامج تعليم الكبار المسير في 11 ضاحية في المديرية. وأوضح مسؤول تعليم الكبار في المديرية الأستاذ محمد عيسى في التقرير الذي قدمه ارتفاع المشاركة في البرنامج وتبذل الجهود للحفاظ على المكتسبات والدفع بها قدما. وذكر إن 3471 طالبا سجلوا في برنامج تعليم الكبار وعريوت والتعليم المسائي في العام الدراسي 2021-2022. انتقل 2877 منهم إلى الصف التالي، مشيرا إلى ارتفاع نسبة النجاح مقارنة مع السنوات الماضية. وأوضح مدير مدرسة نقفة سيد يعقوب إدريس إن التطور المسجل نتاج العمل المنسق لكافة المؤسسات الشريكة، داعيا لتعزيز المساهمة الواعية لجميع الجهات خاصة إدارات الضواحي. يقوم مستشفى مرحنو بمساهمة بناءة لعلاج مرضى السل الذين خلق فيهم المرض مقاومة كبيرة. وأوضح مدير المستشفى الطبي السيد جبر مسقل بلاي شفاء 88% من المرضى الراقدين والمراجعين في المستشفى من عام 2019 وحتى 2021. وذكر تقديم الخدمات الصحية لأكثر من 300 مريض منذ افتتاح المستشفى في السنوات 11 الماضية، مشيرا إلى تقديم مصروف للمرضى يبلغ 1500 نقفة شهريا خلال مدة العلاج من سنة إلى سنة ونصف. وقال إن مرض السل كونه مرض قاتل يحدث تأثيرا اجتماعيا واقتصاديا كبيرا على الأسرة. وتشير وحدة السيطرة على مرض السل في وزارة الصحة إلى أن علاج مرض السل بلغ من عام 2017 وحتى 2021 نسبة 92% على مستوى البلاد. بعد الفاصل سيداتي وسادتي أعود بالأخبار الخارجية. ثمانية متطوعين مدنيين يدعمون الجيش في هجوم مسلح شمالي بوركينا فاسو. وقال مصدر أمني إن كمينا لمجموعات مسلحة إرهابية استهدف دورية مشتركة للجنود والمتطوعين دفاعا عن الوطن في منطقة بورون الشمال قتل 3 جنود و8 متطوعين. ويأتي الهجوم بعد أسبوعين من انقلاب عسكري جديد وقع في 30 من سبتمبر نفذه النقيب إبراهيم تراوري رفقة مجموعة من صغار العسكريين على رئيس المجلس العسكري بول هنري سانداوغو داميبا نتيجة لما وصفوه بالتدهور الأمني. وغدا تعيين تراوري رئيسا انتقاليا إثر حوار وطني. وأودت الهجمات المستمرة بحياة الآلاف وأجبرت حوالي 2 مليون شخص على النزوح. نقلت وكالة تاس الروسية للأنباء عن ضابط روسي قوله إن القوات الروسية والسورية قتلت 20 متطرفا في عملية بجنوب سوريا بينهم مسؤولون عن تفجير حافلة للجنود. وحسب ما نقلت تاس عن الجنرال أوليغ إيغوروف فإن العملية وقعت في محافظة درعا جنوب سوريا. وقالت تاس إن المقاتلين شاركوا في تفجير حافلة الأسبوع الماضي أسفر عن مقتل ما لا يقل عن 18 جنديا سوريا بالقرب من دمشق. وكان هجوم الحافلة الأخير أحد أكثر الهجمات الدموية التي تستهدف الجيش السوري منذ شهور. يدير بالذكر أن القوات الروسية تتواجد في سوريا منذ عام 2015.
بعد نحو 3 أسابيع من انطلاق شرارة الضربات أدت إلى إغلاق العديد من محطات الوقود في مختلف أنحاء فرنسا، شارك الآلاف من الأشخاص في مسيرة بشوارع العاصمة الفرنسية باريس احتجاجا على ارتفاع تكاليف المعيشة وتراجع القدرة الشرائية للمواطنين. ووفق تقديرات الشرطة فقد بلغ عدد المشاركين في المظاهرة 30,000 شخص، في حين قال المنظمون إن العدد بلغ نحو 140,000 متظاهر. من جهتها اعتبرت الحكومة أن استمرار إضراب عمال مجموعة توتال إنرجيز الذي يمنع توزيع الوقود في البلاد على الرغم من الاتفاق حول الأجور غير مقبول. وقال مسؤول أمني إنه تم تحذير المنظمين من إمكانية قدوم أشخاص عنيفين من اليسار المتطرف ومن السترات الصفراء المتطرفين الذين يرغبون في الإخلال بالاحتجاجات. وقد تدخلت قوات الأمن مرارا مستخدمة الغاز المسيل للدموع بعد تعرض عناصرها للرشق بمقذوفات. تعد موسيقى المارياتشي علامة من علامات الثقافة المكسيكية منذ فترات طويلة، وحاليا تستخدم أغانيها في شيء جديد: تنشيط ذاكرة الأشخاص الذين يعانون من مرض الزهايمر. ويروج مركز الزهايمر المكسيكي لهذا العلاج أملا في أن توقظ الموسيقى ذكريات الماضي بين المرضى وتشجعهم على الغناء أو حتى الرقص على أنغام موسيقى قديمة ومألوفة. وبدأت دورة العلاج التي يقودها عازفات جيتار وكمان وأبواق يرتدين سترات قصيرة وقبعات واسعة الحواف في سبتمبر، وستستمر حتى منتصف نوفمبر، وتشمل إقامة عروض في جميع أنحاء المدينة يمكن للمرضى حضورها. ووضعت على العلاج الذي طورته ألمانيا في الأصل قبل 11 عاما لمسة موسيقى المارياتشي ليكتسب الطابع المكسيكي. ختاما سادتي لنشرة أخبار المساء، أعود فأذكر بعناوينها. شفاء 5 مرضى من كورونا اليوم. إحياء يوم الغذاء ومكافحة الفقر. عقد سمينار في ساوة لحماية التراث والهوية. 11 قتيلا على الأقل، بينهم جنود بهجوم مسلح في بوركينا فاسو. عملية روسية سورية في درعا ومقتل 20 مقاتلا من داعش. آلاف الأشخاص يتظاهرون في باريس احتجاجا على ارتفاع تكاليف المعيشة. انتهت نشرة أخبار المساء، قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإريترية. شكرا لمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.